الحمد لله على العودة تاعي، راني فرحان بزاف، وان شاء الله غادي نحط كل شيء ان شاء الله باش نفرح الشعب الجزائري، وان شاء الله لما لا نجيبوا كاس افريقيا ونرجعوا ان شاء الله. bien sûr في كاميرون وين تعرف كان كاين كورونا et tout، ما كناش واجدين، ما كناش bien préparés، mais الحمد لله هاد خطره رانا نشوفوا كاع les joueurs رانا bien préparés. ان شاء الله لما لا نعاودوا السيناريو تاع مصر ان شاء الله. bien sûr ان شاء الله نجي نلعب، والا ما لعبتش يلعبوا صحابي، ندخل نفرح الشعب ان شاء الله. bien sûr نشكر مولديه، الشعب وكاع président اللي عاونوني بزاف، ان شاء الله نفرحهم وندو championnat ان شاء الله.